سي احمد، خلينا معناها شنو هي المجلس التاسيسي هذايا؟ هذايا مجلس بؤرة للفساد الاداري والمالي. وانا باش نقول لكم حاجة بالنسبة للمجلس الوطني التاسيسي، انا توا اطالب بتدقيق اداري ومالي فيه، لانه فيه فساد اداري ومالي وما ماهوش شاذ على بقية المؤسسات.